سلام. هاد la recette تاع هاد المملحات دسيها رمضان تجي بزاف شابه. غادي نديرو roulé الدجاج باللحم المفروم. La recette بزاف بنينه وتحمر لك وجهك، وحطتها بزاف شابه و prestige، même تقدري تقدميها مع الطواجين ولا مع جلبان. عندي صدر الدجاج نزيد عليه التوابل، دوك نكتبهم لكم في الوصف، ونزيد عليه الثوم وال jambon، ونزيد عليه معدنوس ونص حبه بصل، ونزيد عليه الكركم و la chapelure والبيض، ونحاولوا نخلوه طري ما نيبسوش وما نخلوهش طالق. وعندنا هنا الكفتة زدت عليها نفس التوابل ونفس اللي زدته في الدجاج، غير كيف كيف la chapelure والبيض، وتاني نحاولوا نخلوها طرية ونعجنوها غاية كيما خدمنا داك الدجاج. ولا قديتو خلوهم خدموهم ليلة من قبل. حطيت هذاك ال papier transparent دهنته ودرت عليه الدجاج ودرت عليه الكفتة والفرماج، ونحاول نسقمهم باش يجيك الشكل تاعهم شباب. ونبلع كيما راكم تشوف، بلعوا مليح وزيروا غاية باش الحبة تاعكم بعد كي تقطعوها ما يبقاش l'espace وما تنحلش. ونعاودو نديروهم في الالومنيوم ونفوروهم واحد نص ساعة، ومن بعد كي نفوروهم نقلوهم. الخدامات تقدو غير تفوروهم بعد تقلوهم في اي وقت، ديروهم في congélateur تعاودوا تقلوهم، تجبدوهم وتقلوهم، ولا يكون عندك ضياف ولا يجيكم ساهلين تخدموهم من قبل، توجدوهم ومن بعد تقلوهم، ولا تخلو تجبدوا بالحبه. انا قطعوا لي بزاف صدر الدجاج والكفته قطعت لي بزاف. هادو هما كيخرجوا لنا، قطعتهم انا هما حاميين، نتوما حاولوا تخلوهم يبردوا.